شيل معلش. ما بصورة، ما بصورة يا زلمة. محمود بيطار، من فترة طلبت من جمهورك انه يعملوا لك تحدي تعمله انت، تشيل شعر صدرك او رجليك. بالضبط. لا شعر صدري ولا شعر رجلي. هذا او هذا. واذا قلت لك هذا رح نشيلهم بشو؟ بماكينة ما؟ جمهورك ما قصر. شو هدول؟ كتبوا بهدول؟ اوه. طيب هاي من اجل من اجل الحلقة، بلا معلم، بلا بلا معلم، بلا معلم اشتغل عرضة. شو هالبرنامج؟ معلم معلم ما تتخيل النسوان قديش بيتوجعوا. معلم شيل معلم. بسرعة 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 بسرعة. اشتغل لك دينك. لك دينك دينك. روح روح.